السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى تكونوا جميعا على خير وفي أحسن الأحوال. وصفتنا ديال هذا النهار هي كيك اللي غادي نوجدوه بنكهة مختلفة، هي نكهة الحامض. كيجي لذيذ بزاف، كنبدلو به على النكهة العادية اللي كنستعملوها كل نهار. لتحضير هذا الكيك كنحتاجو 2 كيسان العنبة ديال الدقيق الابيض، 3 ديال البيضات، كاس ما عمرش بزاف ديال الزيت، كاس ديال سنيده، ثلث كاس ديال عصير الحامض. هذا الكاس كنكملوه بالماء. كنحتاجو 16 غرام ديال الخميره كيماويه او 2 اكياس، كيس فانيلا، زيت ديال الحامض، وملعقه كبيره ديال حبوب الشوكولات او الشوكولا فيرميسيل، هو اختياري. نبداو على بركه الله. فواحد الاناء كنديروا البيض، كنزيدوا عليه سنيده وسكر الفانيلا، وكنضربوه بالضراب حتى كيتضاعف الحجم ديالو وكيولي اللون ديالو مغير على اللون الاصفر، اي كيميل للبياض. من بعد ما كنضربوه البيض ديالنا مزيان، كنزيدوا عصير الحامض والزيت قشور الحامض محكوكين، والدقيق والخماره الكيماويه مع التخلاط بطبيعه الحال. في الاخير كنزيدو الشوكولا فيرميسيل. هاد الشوكولا فيرميسيل كتبقى اختياري، اللي بغى يديرها اللي ما بغاش يديرها، هي كتعطي واحد المنظر جميل فاش كنقطعوا الكيك. ومن بعد ما كنخلطوا الخليط ديالنا جيدا، كنصبوه في واحد المول اللي كيكون عندنا مدهون بالزبده ومرشوش بالدقيق، وكندخلوه للفرن لدرجه الحراره ديالو 180 درجه حتى يطيب لنا الكيك. كيكون هذا الشكل النهائي للكيكه ديالنا. انا دهنته بالنباج وزينته بحبيبات الشوكولات. طريقه التزيين كتبقى اختياريه على حساب الذوق، كيجي لذيذ بزاف ومذاقه مختلف، خصوصا لعشاق الحامض. كيف ما شفتوا داك الشوكولا فيرميسيل عطاتو واحد المنظر جميل، وبالصحه والراحه.